شقد رخيصة. اليوم اني اطلع بمحتوى ما حلو، اجيب بناتي تمرقصن بالتيك توك. وين غيرتنا؟ وين شرفنا؟ وين الجهات المختصة بهاي الامور؟ مو احنا ولد عشاير. انا ما اقول الكل، تحياتي للجميع الموجودات. اليوم اللي يعبر الخط الاحمر نضربه على خشمه ونطق له خشمه ونقول له كافي اقعد ولك. موجودات، صح لو غلط؟ اللي تنشره على باب الله هذا رزق، ولكن يا بنت الناس كافي، انت اللي جاي تعطيها كافي، جاي تفشل مجتمع كامل. يعني انت الطفلة ام الابتدائية وام المتوسطة هاي بعدها مراهقه، صح لو غلط اخوان؟ من تشوف لها ثلاثة أربعة شايلة عصير أو غيره، ها، مرقص. مع الأسف والله العظيم احنا منا عندنا عراقيين بالخارج، تحياتنا للعراقيين اللي برا، مو كلهم يسووها، بس الأغلبية شو يطلع بالخارج يقوم يفشر. انه انت اللي بالداخل هذول اللي جاي يسوون ويفسدون مجتمع كامل. بنات مراهقات شنو ذنبهن؟ طلع احد قايل له تعال ارقص ولا بنيه تعال رقص. زين انا حتى اذا انطي، عندنا بنات ويانا بال team، هاي اعلانات يروجن ابو شاهين، مو لو لا، بس اتحداك حاطت لي تشبس وتتمرقص، ما يصير عمي، عيب. وانت نشبيكن ولك هي 500 الف، صدق كذب؟ زين انت ابو المنتج من تعطيها وتشوفها تعال تقوم تروجلها لو تقوم تسوي لها اعاده نشر، ارزلها واطيح حظها واقول لها ولك اقعدي عاد، عيب عيب. احني البريجات جماعة ابو نجيب بريجات الصراحة هم زينتك ربي، دخيلك ربي. باوع على ذنوش راح يطلع اذا شهر كامل ترقصين انا مت 500 الف. لنا مجتمع دلعتها بشهر رمضان وتتمرقص، والله نعطيها 500 الف شهر كامل. لك ايش قد رخيصة العد، رخيصة العد.